السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى ان شاء الله تكون اموركم هانيه واحوالكم طيبة. جيتكم فيديو جديد. بغيت ندير هاد الكراتان هذا كيجي زوين بزاف، كراتان بسيط وخفيف ظريف يعني خفان زربان بالنسبة اللي بغى يدير عشاء خفيف. الكراتان غنديرو ببطاطا والحليب. عندي هاد البطاطا هادي، المهم قطعت جوج بطاطات rondelles، درت لهم شوية ديال الملحة، غادي نديرهم يتسلقوا. هنايا كنتو تشوفوا عندي شوية ديال صدر الدجاج، درت مع العطريه البزار والخرقوم والملحه والربيع والثومه والبصله. هاد البطاطا كتسلق نص سلقه، نسلقها غير النص غير شوية، ودرت مع هاد الدجاج هذا الملحة وشوية ديال زيت الزيتون، وغنردو حتى هو يتشحر ان شاء الله. ها هي البطاطا هذه راني صفيتها، وهذا الحليب حتى هو راه فيضته يعني غليته. كي كتشوفوا يا البنات معايا انا هضرت هاد البطاطا هذه في هاد المول هذا، درت عليها هاد الحليب هذا. تقريبا جات كاس كبير ديال الحليب، كاس ديال العنبه، وكنضيف داك صدر الدجاج اللي شحرت مع البصله. ممكن تستغناو كاع على الدجاج، ممكن ديروا غير البطاطا والحليب وشوية ديال الزبدة من فوق البطاطا، وديروا فرماج احمر، يعني اقتصادي جدا وكيجي لذيذ. ها هو هذا الكراطان هذا راه وجد، راه طاب. المهم ما كياخذش وقت طويل بزاف، كي كتعرفوا البطاطا راه مسلوقة نص سلقه، يعني كنزيد عليه فرماج احمر غير يبان لكم ينشف منه داك الحليب، وزيدوا الفرماج هذا. درت فرماج موتزاريلا، ديروا فرماج احمر ولا اي فرماج متوفر عندكم، وغندخلوه حتى يذوب ونخرجوه. ها هو البنات كي كتشوفوا هذا الفرماج راه دخلته الفرن، المهم غير داب شوية وخرجته من الفران. المرة ان شاء الله باش تشوفوا الشكل النهائي ديالو. ها هو الشكل ديالو النهائي فاش كيذوب مزيان داك الفرماج. المرة باش نقطع شوية. نتمنى ان شاء الله البنات يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش من ال partage ديالكم، الله يجزيكم بخير. ما تنساونيش بال like ديالكم، وشكرا لكم بزاف، ومرحبا بالناس الجداد اللي ضافوا عندي في قناتي. شكرا لكم بزاف، الله يجازيكم بخير. تما راه كيجي زوين بزاف، كيجي رائع. كي كتشوفوا معايا البنات هذيك البطاطا راه شربت هذاك الحليب، صدقوني راه كيجي زوين بزاف، كيجي رائع. يلا اخوات في امان الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله ان قدر الله لنا البقاء. السلام عليكم ورحمة الله.